السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة. نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا كاع غاية وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. اليوم جبت لكم وصفه تاع هليلات بالكاوكاو ولا تشارك العريان بصح بدون حشو. La pâte تاعه تجي بزاف خفيفة وبنينه وثاني ما يجيش حلو بزاف. هنايا الوصفة عندي 4 مغارف تاع الزبدة، من الاحسن تكون بدرجة حرارة الغرفة باش ما تتكور لكمش لداخل. زدت لها رشه تاع الملح وشوية تاع la vanille. عندي كاس ونص تاع سكر ناعم، عندي كاس تاع الزيت، وعندي كاس تاع نشا، وعندي هنا البيض. درت زوج حبات complets، زوج حبات كاملين وزوج صفر تاع البيض. عندي كاس تاع كاوكاو محمص ومرحي، وعندي قيس 5 مغارف تاع كبار تاع جلجلان كنت حمصتهم. هنايا غادي ندير كاع المكونات في رحبه ونبدا نخلط هنايا حتى نتحصل على عجينه ولا على خليط يكون متجانس. هنايا زدت قيس 2 مغارف تاع مازهر هنايا غادي يعطيه بنه شابه، يعطيه واحد النسمه شابه. نخلط مليح كاع المكونات مع بعضها. وعندي كيس تاع خميره كيميائية غادي نضيفه، ونضيف هنايا الفرينة حتى نتحصل على عجينه تكون طرية تتلاصق باش الكاطو تاعكم يجيكم هشيش. هذا هو القوام تاع العجينة اللي نتحصلوا عليه. هنايا غادي نشكلها حرابيش ولا كريات باش نبدا نخدم الحبات تاوعي. هنايا هذا الطابع ولا هذا ال moule راه متوفر، ماهوش غالي، je pense داير 3000 ولا 4000. يعاونكم بزاف باش تشكلوا الحبة تاعكم ويخرج لكم كاع الحبات كيف كيف، ما تجيكم واحدة كبيرة ما تجيكم صغيرة، ولا اللي تعرف تشكل تشارك ولا هليلات عادي ما عندهاش طابع تخدم بهم. هنايا ديروا sachet باش يعاونكم تخرجوا الحبة ما تتكسر لكم ما والو. هنا نكمل كاع الحبات تاوعي. وعندي هذاك البياض، شفتوا في الاول درنا 2 صفر، البياض اللي بقالي ديروا له شوية تاع la vanille، نضربهم مليح ونبدا الحبات تاوعي ندخلهم في بياض البيض، ومن بعد نديرهم في الكاوكاو. الكاوكاو هنا عندي بالقشور تاوعه، هو خضر ما حمصتهش، طحنته directement. طحنوه يكون متوسط، ما تطحنوش يكون بودغ كاع، وخلوا فيه شوية هذاك الكاوكاو الغليظ. من بعد نسقم الحبات تاوعي، كما راكم تشوفوا لاقوا هذوك الاطراف باش من بعد كي يطلع يتحلوا لكم شوية ويجوكم كاع الحبات كيف كيف. ندخلهم هنايا فرن مسخن 180 درجه، نشعل عليهم من التحت. كي يتحمروا من التحت نشعل عليهم من الفوق، يدوا هذيك التحميره. وهذا هي النتيجة النهائية ولا هذا هو الكاطو تاعنا. نتمنى الوصفة تاع اليوم تكون نالت اعجابكم. ما تنساوش خلوا لي j'aime la vidéo، واللي اول مرة تشوف la vidéo ولا تشوف في القناة تاعي ما تنساش ديري l'abonner وفعلي الجرس هكا باش يوصلوا كاع les vidéos.